لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير برا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير عليكم بنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا في هذا الفيديو. اليوم البنات فيديو خفيفة ظريفة كما راكم تشوفوا هنا. البنات عولت على المحاجب، يعني تشهاوهم بزاف ولادي، وانا مع كنت مع الخدمة ما قدرتش نديرهم لهم. Alors هنا البنات واش درت يعني في الليل هادية، bon كنت معوله عليهم الفطور صباح، mais انا في الليل واش درت يعني شمخت العجين تاعي، يعني درت غير سميد وملح وما، هذا ما كان، ما ندير لهمش انا فرينه، نحبهم بالسميد وحده كما راكم تشوفوا. شمخت الدقيق تاعي، درت له الملح والماء يعني عادي ملعين، وشمخت الدقيق تاعي ودرته في sachet ودرته في الفريجيدير، يعني بلا ما تعجنوا بلا ما والو. وهنايا جيت نقطع البصل تاعي. هنا البنات كي نجي حندير محاجب ولا نقطع quantité كبيرة تاع البصل، نستعمل هاد la mandoline هادية اللي راهي رايحة تعاونكم بالبزاف، surtout كي تكون عندكم quantité كبيرة وتحبوا تقطعوه en lamelles، يعني هي تقطع بزاف، تقطع les frites، تقطع les rondelles، يعني كيما حبيتو. تقطع لكم تاع تشكتشوكه تاني. mais وشنو كيكون انا beaucoup plus يعني صراحة نستعملها كي يكون عندي محاجب، parce que على بالكم بلي demandيو quantité كبيرة تاع البصل، donc في رمشه عين راني رايحة نقطع une bonne quantité كيما راكم تشوفوا. يعني درت هاد التحضيرات كامل درتهم في الليل، يعني باش نوض صباح بكري نوض نطيب برك. على بالكم بلي راهي سخانه هاد الايامات، au moins واحد يوجد فطورو على البكري هكذا باش يريح. يعني هاي ليك البنات هنا la quantité كيما قلت لكم درتها في الليل، يعني قطعتها كامل في الليل. البصل تاعي نقيته وقطعته درته في فريجيدير، والعجين تاعي درته في فريجيدير هكذا. الصباح نط غير دوزنت، شعلت دوزنت برك و يعني عجنت العجين ديالي. هاي ليك البنات هذيك la mandoline هنا فيها هاد la sécurité باش تقدروا تشدوا بها حبه البصل. وهنا البنات الصباح بكري يعني نط مع الصباح نقلي في البصل ديالي، خليته هكذاك في la cocotte، يعني لازم حاجة ثقيلة باش البصل تاعكم يذوب très bien، يعني ما يبقاش يغزغز هكذاك في الفم. درت له شوية زيت وشوية ملح وخليته يتقلى على نار قليله حتى يدبل كامل، يعني حتى كيطيح لي كامل هذاك البصل، باش من بعد كملت دوزنت تكتوكه تاعي، يعني معروف على المحاجب فيهم بصل وطوماطيش، يعني هذا ما كان. اللي حب يدير لهم الحار، انا ولادي ما ياكلوش الحار ما درتش الحار، donc درت زيت بصل طوماطيش، يعني قطعتها ما رابيتهاش، ودرت فلفل عكري وفلفل الكحل والملح، وهذا ما كان. يعني كاين اللي حب يزيد لها هريسه، كاين اللي حب يزيد لها viande hachée، كاين اللي حب يزيد فرماج، يعني كل واحد واش يحب. mais انا ولادي يحبوها à l'ancienne، يعني ما فيها لا زيادة لا نقصان، غير فلفل الكحل والملح بصل وطوماطيش. voilà donc درت حتى كي تقلى لي هذاك البصل كيما شفتوا bien وطلق كامل الماء تاعو، هذيك الزيت عاودت يعني طلعت لي من الفوق، باش من بعد درت طوماطيش اللي كنت قطعتها كاريات صغار مع فلفل عكري فلفل كحل وملح، يعني كما قلت لكم هذا ما كان. وبقيت نقلي فيها، عاودت غلقت عليها حتى يعني داب كامل هذاك البصل وطوماطيش، يعني كيف كيف طابت، وهذيك المريقه يعني بقات فيها غير شوية باش ما تبقاش مايهه بزاف. هذا ما كان، يعني هذا واش فيها تكتوكه تاع البصل وطوماطيش برك، وشنو يعني خلوها طيب في عقلها هكذا باش تدبل وتجي بنينه. هنا البنات شوفوا بعد ما طابت لي تكتوكه تاعي جيت نميكسيها، يعني غير شوية ماشي بزاف، يا ربي deux ولا trois fois هكذا باش نقدر يعني نمشي هذيك la sauce فوق المحاجب، وتاني ما يبقاليش يعني هكاك بصل طويل طويل ويجيني ساهل. هنا البنات العجين تاعي بعد ما كنت بيتوه كما قلت لكم في الفريجيده، هنا درتو يعني دور يا ربي واحد 5 ولا 7 دقائق برك في ال pétrin. بالنسبة للسميد هنا البنات استعملت la marque سيم، يعني استعملت supérieur، parce que على بالكم بلي البنات n'importe quelle marque تاع دقيق ولا تاع فرينه تصيبوا فيها normal وتصيبوا supérieur، يعني حاجة تاع العجين كيما نقولوا كيما المحاجب ولا معارك ولا، يعني toujours يدومونديو qualité تاع السميد تكون مليحة. يعني même في الفارينه البنات الحلوة n'importe quelle marque تشروها، يعني اقراو في l'emballage وين مكتوب farine supérieure، يعني même هذيك تاع الميزان. كاين بزاف اللي يقول لك ما نحبش نخدم بها، هي عادي كيما هي كيما تاع الباكيات. وشنو كاين ال normale هذيك اللي تجيك حله تجي ثقيلة، يعني الحلوة ما تجيش بها مليحة، هذيك spéciale غير الخبز، والاخرى يعني spéciale للحلوه بك تقراو فيها supérieur n'importe quelle marque اللي كانت، même في السميد تاني la même chose. يعني هذه كنصيحه ولا كمعلومه يعني خذوها بعين الاعتبار. même كيما قلت لكم دقيق تاع سيم كاين اللي يجي كحل وكاين اللي يجي صفر، donc كاين simple وكاين ال supérieur. هنا البنات شوفوا العجين تاعي، يعني الله يبارك سميد كان صفر ما شاء الله، يعني صح تاع عجين تاع معارك تاع محاجب تاع سفنج تاع مع المسيو جاب لي شكاره تاع سميد. واش نحكي لكم، يعني ال vacances تاعي راني رايحة نجوزو شكاره تاع سميد، ما يخلاش ال vacances تاعي حتى تخلص مع هذيك شكاره تاع سميد. بالكم بلي كي نكونوا مع الحلوة، حنا الحلوة جيت على بالي بلي هما اللي رايحين يفهموني كي نهضر في هذا la vidéo. يعني ما كاش الوقت صراحة باش نديروا لهم هاد العجاجن ولا tellement يعني الوقت ما كاش يعني تاع الخدمة. donc on profite هكذا كي يكون عندنا يعني وقت malgré يعني vacances، mais نعطو حق اولادنا. هنا البنات شوفوا قرصت كامل العجين تاعي كما راكم تشوفوا في سنيوه، وغطيته بهاد les sachets اللي يتباعوا بال rouleau. يعني بالنسبة للحلواجيات يساعدوهم بالبزاف، يعني تحبوا هكا تغطيو بهم عجين ولا كي تخدموا les pâtes تاعكم ولا طليه تغطيوها، يعني راهو يتباع بال rouleau ماشي غالي بزاف، en plus يسلك. هنا البنات هاملك بعد ما حطيت العجين تاعي ارتاح يعني شوية، هنا جيت نحلو. هنا البنات انا نحل فوق السيلبات، يعني كاين بزاف اللي يحلو فوق ال papier cuisson، تقدروا يعني تاني ديروه، وتاني هذه كتدبيره ولا كفكرة تقدروا تحلو فوق السيلبات، يعني راكم رايحين تحلو facilement خير من papier cuisson. نتوما تحلو يعني لازم ديروا له الزيت تحته وانتوما تحلوه هو يزلق لكم، donc من الافضل تحلو هكذا فوق السيلبات. même الحبة يعني تجيكم كبيرة، même وحده مبتدئة تقدر ترفدها à l'aise خير من papier cuisson. وتاني تقدروا تتحكموا في حجم تاع الحبة كيما حبيتوا. على بالكم بلي سيلبات البنات راهو يجي فيه شغل مسطرة في الطول وفي العرض بالسنتيمتر، يعني اللي حبت الحبة تجي قد حبه واحدة اخرى، وحده مبتدئة bien sûr تقدر تعاون روحها به. هاوليك شوفوا هنا البنات tellement سميد الله يبارك، يعني انا نجبدوه هو يتجبد، جا الله يبارك ما شاء الله، la marque راهي بزاف هايلة. هاي ليك نحل اسمو العجين ديالي. هنا البنات برك الوسط خلوه نوعا ما خشين، يعني ماشي بزاف، نوعا ما يكون خشين هكذا باش كي ندير تشكتوكه تاعي في الوسط ما راهيش رايحة تتقطع. يعني تحبوا ديروه doublé، يعني انا كنت نديرهم doublé، نطيب وحده مسمنه نطيبها عادي ومن بعد تيك نحل la deuxième كيما راهي ونحط هذيك المسمنه في الوسط ونحط فوقها تشكتوكه. mais الا حبيتو ديروهم يعني وحده بوحده خليو الوسط تاعكم toujours يكون شوية خشين. هنا نجيب هذيك التشكتوكه bien sûr بعد ما تكون بردت لكم هكذا، يعني باش ما تقطع لكمش العجين، وتاني راهو رايح يتنفخ معاكم في الطاجين. يعني كي يكون التشكتوكه تاعكم سخونة ما همش رايحين المحاجب يتنفخوا. دوك نمشي تشكتوكه تاعي bien. هنا البنات كيما قلت لكم كاين اللي يحب يطيب viande hachée بالبصل ويزيدها معاه، كاين اللي يحب يزيد فرماج، انا خليتهم هكذا على الطريقة التقليدية. نجي نغلق هنا البنات المحاجب تاعي، نغلق كل زوج متقابلين. ما كاشو ماما، قولي ماريا، قولي ماريا، اسمحوا لي. هنا البنات bon نغلق هذوك les deux côtés اللي متقابلين، من بعد نزيد نغلق les deux côtés متقابلين الاخرين. هنا البنات بالنسبة للحجم تاع الحبة تقدروا تتحكموا فيها كيما حبيتوا، تحبوا ديروها كبيرة ولا تحبوا ديروها صغيرة، mais comme سخانه البنات ما نكذبش عليكم، مع هاد السخانه ولينا كلش حجم عائلي، كلش كبير باش تكملوا بالخف، وتاني يعني ياكل حبه الله يبارك ما يعاودش. جاو بزاف هايلين. شوفوا هنا البنات كيفاش نرفد بالسيلبات تاعي ونحطو، يعني ما تخافوش تقولوا يتنحرق لكم، يعني عادي parce que سيلبات كيما نعرفوا نطيبوا فيه في ال four، donc خير من ال papier cuisson. نسقم هنا الحبة تاعي والمري تاعي bien sûr يكون سخون ونكون دهنتو بالزيت. شوفوا هنا البنات الله يبارك ما شاء الله كيفاش راهي تتنفخ حبه المحاجب tellement سميد، يعني جا الله يبارك ما شاء الله. يعني هاد اليامات راهو كيما قلت لكم سيم supérieur راهو بزاف هايل، ماشي publicité البنات، mais روعه. ليه حابة تشري ودير عجين نقولها غير ديري سيم. شوفوا الله يبارك كيفاش نفخت الحبة البنات ومازالت تزيد تطلع. جاو خفاف خفاف ما شاء الله. والحبات الاخرانيين يعني كنت خليتهم مسمن، شوفوا كيفاش جاو on dirait خفاف وماشي مزيتين كامل. كاين بزاف اللي تقول لك كثروا الزيت باش تتنفخ، هي العكس يجوا بزاف يقهموا وما يجوش ملح، donc je préfère ما يكونش فيه، يعني نديروا زيت قسمه نحلو ماشي بزاف. شوفوا يعني كي تشوفوا حبه المسمن ولا المري تاعي ما راهوش مزيت بزاف. Voilà، يعني كملتهم كامل بهذه الطريقة حتى كملتهم كاملين. Voilà، شوفوا الله يبارك، يعني قلت لكم كي المسمن تاعو كي المحاجب كامل، يعني تنفخوا وتورقوا الله يبارك ما شاء الله حتى الحبة الاخرانية. برك واش نعطوا له حقه البنات في العجين، ولا اللي ما حبتش تعجن ديروا كيما درت انا، يعني درتو في كيما قلت لكم شمختو في الليل ودرتو في الفريجيدير، غد من داك الصباح يعني يا ربي دلكوه واحد 5 دقائق، ما يلحقش 10 دقائق c'est bon يكون واجد. عطوا له برك وقت تاع الراحة. Voilà، هنا يعني بعد ما كملت كامل هذوك المحاجب ديالي، يعني كملتهم قولوا جويهه 10 هكذا كنت كملت طيبت، ويعني كي خلصتي la farce كملتهم مسمن. يعني شوفوا الله يبارك جاو ما شاء الله، جاو الله يبارك قد الكلاجه وخفاف، جاو مورقين وماشي معجنين، يعني جاو vraiment بزاف رقاق. يعني شوفوا كيفاش يدي راهي تبان فيهم الله يبارك ما شاء الله. والحبه جات الله يبارك. انا البنات صراحة العجين معروفين بلي القبايل نديروه كبير، يعني كلش تاعنا يجي كبير، سواء المحاجب ولا مسمن ولا الخفاف ولا يعني كلش نديروه كبير، وكاين اللي يحب صغير يعني كيما حبيتو، يعني هذا يولي ليكم. هنا البنات المسمن بعد ما تطيبوه كامل يعني غير يبرد شوية ديروه في sachet. يعني شوفوا الله يبارك البنات ما جاو يتكسروا، ما جاو يابسين، ما جاو معجنين، جاو ما شاء الله. قلت لكم كي يدفى برك ديروه في سيلوفان ولا في les sachets de congélation باش ما ينشف لكمش وما يبش هكذا يبقى لكم طري. هام لك البنات المحاجب تاني كيفاش جاو الله يبارك ما شاء الله، ماشي مقطعين ماشي معجنين. يعني كي يكون السميد يساعدكم بزاف في الخدمة، كي يكون qualité تاع السميد مليحة ما تخافوهاش. Voilà، هنا كيما البنات راكو تشوفوا. وهنا البنات يعني كنت درت لهم حاجب فطور وعشاء يعني على مرة باش ما نعاودش ندخل الكوزينة، ملي خرجت منها على 10 ما عاودش دخلت. وهنايا في الليل يعني خرجنا دراري ديناهم ال parc تاع la foire اللي جاي في صنوبر البحري. هنا البنات جوزتكم على الجامع الكبير، يعني درت لكم هكذا جولة خفيفة ظريفة. على بالي كاين بزاف اللي يحبوا بالك يخرجوا ولادهم ولا ما يصيبوش وين يدوهم. صدقوني البنات ال parc هدايا ما شاء الله يعني familial، ويعني تقعدوا à l'aise، الكبار يصيبوا وين يلعبوا والصغار يصيبوا وين يلعبوا، même نتوما يعني تصيبوا راحتكم. تحبوا تدوهم تعشيوهم البنات تماك، يعني les prix vraiment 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 raisonnables. دايرين pack تاع normalement فيها دجاجه مشوية فريت روز، يعني un repas complet، يعني دجاجه royale ب160,000. يعني صدقوني تاكلي انتي والعائلة تاعك en même temps، يعني تخرجوهم يشموا هوا وبلاصه. قلت لكم vraiment vraiment البنات familial، تحسوا روحتكم à l'aise، ما كاش يعني يدخلوا ليها غير les familles، ما تصيبيش des jeunes هكذا وحدهم ولا interdit، يعني يدخلوا غير les familles. كاين وين يبيعوا لاتاي، وين تحبوا تاكلوا les crêpes، les beignets، les glaces. البنات راهو في الصيف ما يغلقش حتى ل 12 تاع الليل، يعني يفتح normalement من 1 ولا 2 تاع العشية حتى ل 12 تاع الليل باش يغلق. يعني كاين غاشي الله يبارك ما شاء الله كما قلت لكم، وتمشوا à l'aise. يعني هاي ليك كما كنتوا تشوفوا على عينيكم، عائلات كامل محترمين، ما فيش الخلاط، ما فيش تكسار الراس، يعني تروحوا وانتم à l'aise. هنا البنات دخلنا حنايا قولوا مر المغرب هكذاك، ما خرجناش حتى ل 12 تاع الليل. دراري يعني صابوا راحتهم كما قلت لكم، كاين les jeux تاع الكبار تاع الصغار، تحبوا même تلعبوا نتوما، واحد ينحي على خاطره، même تحبوا تصليوا البنات كاين مصلى تاع نساء، كاين تاع رجال، كاين وين تتوضاو، كاين les sanitaires، يعني تخرجوا vraiment à l'aise. Même يعني واحد ما حبش يدور ولا مع دراري، تقدروا انتي والمسيو ولا انتي مع من جيتي فاميلتك راكم حاكمين بلاصة، سواء كاين خيمة قلت لكم تاع لاتاي، ولا وين تتعشاو، ولا وين تاكلوا les glaces. ودراري يعني ما تخافوش عليهم، عليكم لا من وضمن، يعني نتوما راكم قاعدين ولادكم راهم يلعبوا في les jeux عادي. هنا راهم غير يكبروا les vidéos، يعني شحال ما خرج في الليل ما وكانت فيها والو. البنات صورتكم شوية الحكاية كامل طنطوناج، صورت يعني كاين تاع كبار وكاين تاع صغار، تاع صغار تصيبوها juste في الدخلة، وهاديه تاع الكبار. هنا normalement من 12 سنة حتى للفوق، والاخرى يعني من 5 سنين وصيله حتى ل 11 سنة وصيلة تاع صغار تصيبوها في الدخلة الفوق. قلت لكم le choix les jeux، يعني عندكم le choix وين يلعبوا، تحبوا تاع كبار تحبوا تاع الصغار، يعني كيما حبيتو. لا هنا البنات كاين هاد الجعلوله هادية تاني تاع الكبار، وكاين وحده اخرى اختها تاع صغار. هنا البنات هادي تاع المقص، قولوا لي شكون اللي عندها ال courage تطلع فيها. انا كنت نلعبها واحد الوقت، mais دوكا ما على باليش، وليت كي قد ماني نكبر قد ما راني نخاف. كنت لو كان ما نجيش، كون ما نجي لهنا وما نركبهاش نحس روحي ما درت والو، mais دوكا وليت نوحد ربي كيفاش راهم يقدروا يطلعوا فيها. ما على باليش، انا تاني ولات عندي الرهبة ماشي كيما كنت واحد الوقت. قولوا لي est-ce que نتوما تاني ولا لا. خليكم هنا تشوفوها ونعاود نرجع. مازال تقدروا تقلبوها. عندنا الويلي ولا جاش اللي كان صغير هكا نسرين تقلب احبس خلاص ماتت، بدات تحبس خلاص. الحاجة المليحه البنات تاني في ال parc هذايا راكم تصيبوا مصلى خاص بالنساء وواحد اخر بالرجال، يعني كاين وين توضاو صدقوني propre لداخل ما شاء الله، وتصلوا على راحتكم même temps. يعني même الا حبيتو تجيو كيما نقولوا حنا من العشية حتى الليل كامل، donc صلاتكم ما راكمش رايحين تضيعوها، parce que يعني malheureusement ناقصين بزاف بلايص هكذا وين تروحوا تصيبوا يعني les sanitaires ولا تصيبوا وين تتعشاو ولا وين تشيو، يعني des prix raisonnables. يعني généralement كامل تصيبي الدخلة تصيبوها غالية، ويعني interdit يدخلوا معاكم الماكلة، en plus يديروا فيهم رايكم في les prix تاع الماكلة لداخل. هنا البنات والله يصدقون يعني des prix يعني عاديين، des prix raisonnables هكذا، يعني واحد يحب يخرج كما قلت لكم راهو رايح يصيب كلش. ويعني الحاجة المليحه كامل اللي قلتها لكم هي راحة البال، يعني تقعدوا لازم ما تخافوش مشاكل ولا الخلاط ولا يعني ولادكم ما كاش وين يروحوا، بلاصة sécurisée. انا البنات سيت يعني نصور لكم شوية à peu près تدو فكرة تاع les jeux واش كاين واش ما كاش هكذا. باش تدو فكرة. هنا الاغلبية البنات صورت لكم تاع الكبار parce que صغار انا ادم يعني ما قدرتش نركبته غير في لعبه واحدة parce que مازالوا quand même صغير 10 شهور ما يقدرش يركب فيهم. mais كاين يعني نقولوا حنا من العام ونص حتى ل5 سنين، 6 سنين، والكبار تاني كاين من نقولوا من 12 سنة حتى ل20 سنه، 25 سنه، يعني صدقوني كبارات وكانوا يلعبوا. voilà، donc هنا هادو واش قدرت نصور لكم. يعني مازال كاين des jeux واحد اخرين بزاف. كما قلت لكم كاين خيمة تاع لاتاي، تحبوا تقعدوا تسهروا تما كاتايات وكاوكاو، وكاين restaurant وين تحبوا تفطروا، كاين les crêpes، les glaces، les sorbets، يعني راكم رايحين تصيبوا كلش. كاين في الدار pommade تاع les aphtes كي عطاوها لادم، كاين في الدار pommade تاع les aphtes. هاي وعرة وعرة ليه؟ يبدا. ما تضويش علاه. لا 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 لا. ادمو. هنا البنات وصلنا لنهاية تاع الفيديو تاع اليوم. وقولوا لي est-ce que يعجبوكم des vidéos من هذا النوع، يعني نحط لكم بلايص وين تقدروا تروحوا، يعني des places familiales، ما كاش وين ما كاش بزاف الغاشي بزاف، وين تقدروا تقعدوا à l'aise. يعني خلوا لي في les commentaires est-ce que كم راكم حابين نخلي لكم يعني بلايص هكذا وين تحبوا تخرجوا، ولا وين تحبوا تتعشوا، ولا وين تحبوا تروحوا بحر. قولوا لي ن partager معكم، يعني في هاد les vacances وين نروح ن partager معكم.